قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: من كان عليه دين ينوي أداءه كان معه من الله عون وسبب له رزقا. الحديث صحيح في السلسلة الصحيحة عند الإمام الألباني. وقال النبي صلى الله عليه وسلم: من رأى من أمره شيئا يكرهه فليصبر عليه، فإنه من فارق الجماعة شبر فمات إلا مات ميتة جاهلية. الحديث صحيح عند الإمام البخاري. الأمير هنا يعني رئيس البلد أو ملك البلد. يعني الواحد لو شاف شيء يخالف شرع الله وشيء يكرهه، النبي عليه الصلاة والسلام قال لك يصبر ولا يخرج عليه، عشان لو خرج عليها تحصل فتنة عظيمة. فعشان كده الحديث ده بدل لا يجوز الخروج على الحاكم. يقول النبي صلى الله عليه وسلم: يوشك الأمم أن تتداعى عليكم كما تتداعى الأكل إلى قصعتها. فقال قائل: أو من قلة نحن يومئذ يا رسول الله؟ يعني واحد من الصحابة بيقول للنبي عليه الصلاة والسلام: المسلمين هيكونوا قليل؟ قال: لا، ولكنكم غثاء كغثاء السيل. هنكون كتير. يعني دلوقتي انتوا شايفين عدد المسلمين فوق المليار. يعني هو السبب ان المسلمين تركوا الجهاد في سبيل الله، فهذا هو السبب. الحديث صحيح عند الإمام أبو داود. ومن دعاء النبي صلى الله عليه وسلم: اللهم إني أعوذ بك من جار السوء ومن زوج تشيبني قبل المشيب. الحديث صحيح في السلسلة الصحيحة عند الإمام الألباني. عن أبي حازم سمع سهيل ابن سعد وسأل الناس يعني هذا الحديث لما النبي عليه الصلاة والسلام جرح يوم أحد. السيدة فاطمة رضي الله عنها جابت شيء من الحصير يومها، يعني في زمانهم، فأحرقته على النار، وبالبودرة بتاعة الحصير كانت حطته على الدم على النبي عليه الصلاة والسلام حتى يعني الجرح لم. هو ده المقصود من الحديث، والله أعلى وأعلم.